السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کتاب تفسیر بیان القرآن مکمل، جلد سوم، پارٹ نمبر 29، مصنف مولانا محمد اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، صفحہ نمبر 134، پارہ اتلو ما اوحی 21، وجوہ المثانی، سورۃ الفرقان۔ یأکل منها فیہ قرأتان الاولی بالنون لحمزة والکسائی والثانیة بالیاء للباقین، قولہ تعالی ویجعل فیہ قرأتان الاولی برفع اللام لابن کثیر و ابن عامر وشعبة والثانیة بالسکون للباقین، قال الزمخشری ان الشرط اذا كان ماضیا جاز فی جوابہ الجزم والرفع، قولہ تعالی ضیق فیہ قرأتان الاولی بسکون الياء لابن کثیر والثانیة بکسر الياء مشددة للباقین، قولہ تعالی نحشرهم فیہ قرأتان الاولی بالیاء لابن کثیر وحفص والثانیة بالنون للباقین، قولہ تعالی فیقول فیہ قرأتان الاولی بالنون لابن عامر والثانیة بالیاء للباقین، قولہ تعالی فما تستطيعون فیہ قرأتان الاولی بتاء الخطاب لحفص والثانیة بیاء الغیبة للباقین، قولہ تعالی تشکک فیہ قرأتان الاولی بتخفیف الشین لأبی عمر والکوفین والثانیة بالتشدید للباقین، قولہ تعالی وننزل الملائکة فیہ قرأتان الاولی بنونین الاولی مدمومة والثانیة ساکنة وتخفیف الراء ورفع اللام ونصب الملائکة لابن کثیر والثانیة نزل بنون واحدة مدمومة وزاء مشددة وفتح اللام ورفع الملائکة للباقین، قولہ تعالی وثمود فیہ قرأتان الاولی بغیر تنوین لحفص وحمزة والثانیة بالتنوین للباقین، والاول بتاویل القبیلة والثانی بتاویل الحی، قولہ تعالی ام تحسب فیہ قرأتان الاولی فتح السین لابن عامر وعاصم وحمزة والثانیة کسرها للباقین، قولہ تعالی ارسل الریح فیہ قرأتان الاولی بالتوحید لابن کثیر والثانیة بالجمع للباقین، قولہ تعالی بشر فیہ ما تقدم فی الاعراف، قولہ تعالی لیذکروا فیہ قرأتان الاولی بسکون الزال وضم الکاف مخففة لحمزة والکسائی والثانیة بفتح الزال وضم الکاف مشددتین للباقین، قولہ تعالی فاسأل به فیہ ما فی سورة الانبیاء، قولہ تعالی لما تأمرنا فیہ قرأتان الاولی بالیاء التحیة لحمزة والکسائی والثانیة بالتاء الفوقیة للباقین، قولہ تعالی سراج فیہ قرأتان الاولی بضم السین والراء علی الجمع لحمزة والکسائی والثانیة بکسر السین وفتح الراء والف بعدها على التوحید للباقین، قولہ تعالی یذکر فیہ قرأتان الاولی بسکون الزال وضم الکاف مخففة لحمزة والثانیة بفتح الزال والکاف مشددتین للباقین، قولہ تعالی لم یقتروا فیہ ثلث قرأة الاولی بضم التحیة وکسر الفوقیة لنافع وابن عامر والثانیة بفتح التحیة وکسر الفوقیة لابن کثیر وابی عمر والثالثة بفتح التحیة وضم الفوقیة، قولہ تعالی یضاعف له العذاب فیہ اربع قرأة الاولی من المضاعفة مع ضم الفاء لشعبة والثانية من التضعيف مع ضم الفاء لابن عامر والثالثة من التضعيف مع جزم الفاء لابن كثير والرابعة من المضاعفة مع جزم الفاء للباقين والجزم على البدلية والرفع على الاستئناف، قوله تعالى يخلد فيه قرأتان الأولى برفع الزال لابن عامر وشعبة والثانية بالجزم للباقين وقد عرفت وجههما إنفا، قوله تعالى فيه مهان فيه قرأتان الأولى بسلة الهاء من فيه لحفظ وابن كثير والثانية بغير سلة للباقين، قوله تعالى ذريتنا فيه قرأتان الأولى على الجمع لنافع وابن كثير وابن عامر وحفظ والثانية على الأفراد للباقين، قوله تعالى يلقون فيه قرأتان الأولى بفتح الياء وسكون اللام وتخفيف القاف لحمزة والكساء والثانية بضم الياء وفتح اللام وتشديد القاف للباقين. سورة الشعراء. قوله تعالى تنزل فيه قرأتان الأولى من الأنزال لابن كثير وأبي عمر والثانية من التنزيل للباقين، قوله تعالى أرجه وأخاه فيه ما تقدم في الأعراف، قوله تعالى تلقف تقدم في الأعراف، قوله تعالى إن أسرى تقدم في تاها، قوله تعالى حذرون فيه قرأتان الأولى بالألف بعد الحاء لابن زكوان والكوفيين والثانية بغير ألف للباقين وهما بمعنى إلا أن الصفة المشبهة تفييد الثبات، قوله تعالى عيون في المواضع الثلاثة فيه قرأتان الأولى بضم العين على الأسل لنافع وأبي عمر وهشام وحفص والثانية بكسرها على الاتباع للباقين، قوله تعالى إلا خلق الأولين فيه قرأتان الأولى بضم الخاء واللام لنافع وابن عامر وعاصم وحمزة والثانية بفتح الخاء وسكون اللام للباقين، ومعنى الثاني الاختلاق، قوله تعالى بيوتا تقدم في النور
قوله تعالى فارهين فيه قراءتان الأولى بألف بعد الفاء لابن عامر والكوفيين والثانية بغير ألف للباقين وهما بعني إلا أن الصفة المشبهة في الثبات. قوله تعالى أصحاب الأيكة فيه قراءتان الأولى بلام مفتوحة من غير ألف وصل قبلها وياء ساكنة ولا همزة وفتح تاء التانيث لنافع وابن كثير وابن عامر والثانية باسكان اللام فقبلها همزة وصل وبعد اللام همزة مفتوحة وبعدها ياء ساكنة تا وخفض تاء التانيث للباقين وأيكة معناها الغيدة وليكة اسم للقرية كما في القاموس. قوله تعالى بالقسطاس تقدم في بني إسرائيل. قوله تعالى كسف فيه قراءتان الأولى بفتح السين لحفص والثانية بالسكون للباقين. قوله تعالى نزل به الروح الأمين فيه قراءتان الأولى بتخفيف الزاء والروح والأمين برفعهما لنافع وابن كثير وأبي عمرو وحفظ والثانية بتشديد الزاء والروح والأمين بنسبهما للباقين. قوله تعالى أولم تكن لهم آية فيه قراءتان الأولى بالتاء الفوقية ورفع آية لابن عامر والثانية بالياء التحية ونسب آية للباقين فكان على الأول تامة وعلى الثاني ناقصة. قوله تعالى فتوكل فيه قراءتان الأولى بالفاء لنافع وابن عامر والثانية بالواو للباقين. قوله تعالى يتبعهم فيه قراءتان الأولى بسكون التاء الفوقية وفتح الباء الموحدة لنافع والثانية بتشديد الفوقية وكسر الموحدة للباقين. سورة النمل. قوله تعالى بشهاب قبس فيه قراءتان الأولى تنوين شهاب للكوفين والثانية بغير تنوين للباقين والتنوين على الصفة أو البدل وترك التنوين على الإضافة البيانية. قوله تعالى ليأتيني فيه قراءتان الأولى بنونين الأولى مفتوحة مشددة والثانية مسكورة مخففة لا ابن كثير والثانية بنون واحدة مكسورة شددة للباقين. قوله تعالى فمكث فيه قراءتان الأولى بفتح الكاف لعاصم والثانية بالضمة للباقين. قوله تعالى من سبع فيه ثلاث قراءتان الأولى بفتح الهمزة من غير تنوين لأبي عمر والبزي والثانية باسكان. صفحة نمبر 135. الهمزة لقنبل والثالثة بالخفض والتنوين ويأول على الأول بالقبيلة وعلى الثالثة بالحي وخرج الثاني على أجراء الوصل مجري الوقف. قوله تعالى إلا يسجد فيه قراءتان الأولى بتخفيف اللام وقف ووصل للكساء والثانية بالتشديد للباقين وأصل الأول إلا للتنبيه ويا حرف نداء والمنادي محذوف واسجدوا أمر المخاطب ولذا يقف الكساء على ياء ويبتدي بضم همزة اسجدوا وسقط ألف يا وألف الوصل في اسجدوا وكتبت الياء متسلطة بالسين على خلاف القياس. قوله تعالى ما تخفون وما تعلنون فيه قراءتان الأولى بالفوقية فيهما للكساء وحفظ والثانية بالتحية فيهما للباقين. قوله تعالى فلقه فيه سلسة قراءة الأولى بسكون الهاء لأبي عمر وعاصم وحمزة والثانية باختلاس كسرة الهاء لقالون وهشام بخلاف عنه والثالثة بشباع الكسرة للباقين. قوله تعالى عن ساقيها فيه قراءتان الأولى بهمزة ساكنة لقنبل والثانية بألف ساكنة للباقين والهمزة لغة فيه. قوله تعالى لنبيتنه وأهله ثم لنقولن فيهما قراءتان الأولى بصيغة جمع المخاطب لحمزة والكساء والثانية بصيغة جمع المتكلم للباقين. قوله تعالى مهلك ذكر في الكهف. قوله تعالى بيوتهم مر في النور. قوله تعالى قدرنا فيه قراءتان الأولى بتخفيف الدال لشعبة والثانية بالتشديد للباقين. قوله تعالى أما يشركون فيه قراءتان الأولى بالياء التحية لأبي عمر وعاصم والثانية بالفوقية للباقين. قوله تعالى ما تذكرون فيه سلسة قراءة الأولى بالتحية وتشديد الزال لأبي عمر وهشام والثانية بالفوقية وتخفيف الزال لحمزة والكساء وحفظ والثالثة بالفوقية وتشديد الزال للباقين. قوله تعالى يرسل الريح فيه قراءتان الأولى بالتوحيد لحمزة والكساء وابن كثير والثانية بالجمع للباقين. قوله تعالى بشر فيه ما في الأعراف. قوله تعالى بل أدرك فيه قراءتان الأولى من الأفعال على أبي عمر
وابن كثير والثانية من إلا فاعل للباقين قوله تعالى في ذيق فيه قراءتان الأولى بكسر الضاد لابن كثير والثانية بالفتحة للباقين قوله تعالى ولا يسمع ثم الدعاء فيه قراءتان الأولى لا يسمع بالياء التحية مفتوحة وفتح الميم ورفع السم لابن كثير والثانية بالتاء الفوقية مدمومة وكسر الميم ونسب الثم للباقين قوله تعالى وما أنت بهاد العمي فيه قراءتان الأولى تهدي بتاء فوقية وسكون الهاء ونسب العمي لحمزة والثانية بالموحدة مكسورة وفتح الهاء بعدها ألف وخفض العمي للباقين قوله تعالى إن الناس فيه قراءتان الأولى بفتح الهمزة من للكوفيجين والثانية بكسرها للباقين والكسر على أدمار القول أو أجراء التكليم من الكلام مجراه أو على إن الكلام من جهته سبحانه قوله تعالى وكل آتوه فيه قراءتان الأولى بقصر الهمزة وفتح التاء لهمزة وحفظ والثانية بمد الهمزة وضم التاء للباقين قوله تعالى تحسبها فيه قراءتان الأولى بكسر السين لنافع وابن كثير وأبي عمر والكسائي والثانية بفتحها للباقين قوله تعالى بما يفعلون فيه قراءتان الأولى بالغيبة لابن كثير وأبي عمر وهشام والثانية بالخطاب للباقين قوله تعالى من فزع يومئذ فيه ثلاث قراءة الأولى بتنوين فزع وفتح الميم من يومئذ لعاصم وحمزة والكسائي والثانية بلا تنوين وفتح الميم لنافع والثالثة بلا تنوين وكسر الميم للباقين وجه الأول كون الظرف منسوبا بقوله تعالى آمنون وجه الثاني أضافته إلى يوم وهو مفتوح بناء لإضافته إلى غير متمكن ووجه الثالث ظاهر قوله تعالى مما تعملون فيه قراءتان الأولى بالخطاب لنافع وابن عمرو وحفظ والثانية بالغيبة. سورة القصص قوله تعالى ونرى فرعون وهامان وجنودهما فيه قراءتان الأولى بالتحية من الرؤية ورفع الأسماء الثالثة بعده على الفاء عليه لحمزة والكسائي والثانية بالنون من إلا رأت ونسب الأسماء على المفعولية للباقين قوله تعالى يسر فيه قراءتان الأولى بفتح الياء وضم الدال لأبي عمر وابن عامر والثانية بضم الياء وكسر الدال للباقين والأول لازم والثاني متعدى والمعني غنامهم قوله تعالى يا أبت فيه قراءتان الأولى بفتح التاء لابن عامر والثانية بالكسر للباقين قوله تعالى هاتين فيه قراءتان الأولى بتشديد النون لابن كثير والثانية بالتخفيف للباقين وكذلك في قوله فذلك إلا أن أبا عمر فيه مع ابن كثير قوله تعالى أو جزوة فيه ثلاث قراءة الأولى بفتح الجيم لعاصم وثانية بضمها لحمزة وثانية بالكسر للباقين وهن لغات قوله تعالى من الرهب فيه ثلاث قراءة الأولى بفتح الراء وسكون الهاء لنافع وابن كثير وأبي عمر وللثانية بفتح الراء وسكون الهاء لحفظ والثالثة بضم الراء وسكون الهاء للباقين وكلها لغات قوله تعالى يستقني فيه قراءتان الأولى برفع القاف لعاصم وحمزة والثانية بالجزم للباقين والرفع على كونه صفة والجزم على كونه جوابا للأمر قوله تعالى قال موسى فيه قراءتان الأولى بغير أو قبلة قال لابن كثير وثانية وقال بالواو للباقين قوله تعالى تكون له فيه قراءتان الأولى بالياء بالتذكير لحمزة والكسائي والثانية بالتاء على التانيث للباقين قوله تعالى لا يرجعون فيه قراءتان الأولى بفتح الياء وكسر الجيم لنافع وحمزة والكسائي والثانية بضم الياء وفتح الجيم للباقين قوله تعالى سحران فيه قراءتان الأولى بكسر السين وسكون الحاء للكوفيجين والثانية بفتح السين وكسر الحاء وألف بينهما للباقين قوله تعالى يجي فيه قراءتان الأولى بالفوقية للنافعة والثانية بالتحية للباقين قوله تعالى أفلا تعقلون فيه قراءتان الأولى بالغيبة لا أبي عمر والثانية بالخطاب للباقين قوله تعالى لخسف بنا فيه قراءتان الأولى بفتح الخاء والسين لحفظ والثانية بضم الخاء وكسر السين للباقين. سورة العنكبوت قوله تعالى أنشأت فيه قراءتان الأولى بفتح الشين وألف بعد الشين ممدودة
قبل الهمزة لابن كثير وأبي عمرو والثانية بسكون السين والهمزة بعد الشين للباقين قوله تعالى مودت بينكم فيه ثلاثة قراءة الأولى مودت بالنسب والتنوين بينكم بنسب النون لنافع وابن عمرو وشعبة والثانية برفع مودت من غير تنوين وجر النون لابن كثير وأبي عمرو والكسائي والثالثة بنسب مودت من غير تنوين وجر النون للباقين والرفع على كونه خبر مبتدأ محذوف أي هي والنسب على كونه مفعولا له قوله تعالى إنكم لا تأتون الأول فيه قراءتان الأولى بالجر لنافع وابن كثير وابن عامر وحافظ والثانية بالاستفهام للباقين قوله تعالى رسلنا فيه قراءتان الأولى بسكون السين لأبي عمر والثانية بزم للباقين قوله تعالى إبراهيم فيه قراءتان الأولى إبراهام هنا بألف لهشام والثانية صفحة نمبر 136 بالياء للباقين قوله تعالى لننجينه فيه قراءتان الأولى من الأنجاء لحمزة والكسائي والثانية من التنجية للباقين قوله تعالى منجوك فيه قراءتان الأولى من لا نجاء لابن كثير وشعبة وحمزة والكسائي والثانية من التنجية للباقين قوله تعالى منزلون فيه قراءتان الأولى من التنزيل لابن عامر والثانية من الأنزال للباقين قوله تعالى ثمود فيه قراءتان الأولى بغير تنوين لحمزة وحفظ بتاويل قبيلة والثانية بالتنوين للباقين بتاويل الحي قوله تعالى البيوت فيه قراءتان الأولى بضم الياء لورش وأبي عمرو وحفظ والثانية بالكسر للباقين قوله تعالى ما يدعون فيه قراءتان الأولى بالغيبة لأبي عمرو وعاصم والثانية بالفوقية للباقين قوله تعالى آيات من ربه فيه قراءتان الأولى بالجماعة لنافع وأبي عمرو وابن عامر وحفظ والثانية بالأفراد للباقين قوله تعالى ويقول فيه قراءتان الأولى بالتحتية لنافع والكوفيين والثانية بالنون للباقين قوله تعالى يا عبادي فيه قراءتان الأولى بفتح الياء لنافع وابن كثير وابن عامر وعاصم والثانية بالسكون للباقين قوله تعالى أرضي فيه قراءتان الأولى فتح الياء لابن عامر والثانية سكونها للباقين قوله تعالى ترجعون فيه قراءتان الأولى بالتحية لأبي بكر والثانية بالفوقية للباقين قوله تعالى لنبوءنهم فيه قراءتان الأولى بعد النون بساء مثلثة ساكنة وبعدها واو مكسورة مخففة وبعد الواو ياء مفتوحة لحمزة والكسائي والثانية بعد النون بباء موحدة مفتوحة وبعدها واو مشددة وبعد الواو همزة مفتوحة للباقين والأول من السواء بمعنى الأقامة وثاني من التبوية بمعنى التنزيل قوله تعالى وليتمتعوا فيه قراءتان الأولى بكسر اللام لورش وأبي عمرو وابن عامر وعاصم والثانية بسكون للباقين واللام على الأول لام كي وعلى الثاني لام الأمر قوله تعالى سبلنا فيه قراءتان الأولى سكون الموحدة لأبي عمرو والثانية ضمها للباقين. پارٹ نمبر 29 مکمل ہوا.